بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بصوا بقى الحدوتة كالآتي. أول ما بدأنا نيابة، أشهر مرض يمكن وأسهل مرض نبدأ نشوفه ونبدأ نشخصه هو السورايسيس. يمكن لما تيجي تذاكر في نيابتك وتفتح الكتب أيا كان مصدرها، دايما بنقرا البابلوسكويمس في البداية أو نقرا السورايسيس في البداية. فكنا دايما بنشخص السورايسيس بالكلينيكال دايجنوزس فقط، وكنا نادرا اما نطلب له باثولوجي، نادرا من واقع الكلينيكال براكتس بتاعنا. نشوف الحاله كده نقول ايه الحق دي سورايسيس على طول، مفيش كلام يعني. طيب السورايسيس فالجاريس اللي هو الكومن سورايسيس ده نشخصه كده. وايه كمان نشخصه كده؟ السكالب سورايسيس. كنا برضو نشوف الحاله الحق دي سكالب سورايسيس، يلا هنكتب لها البوليتار شامبو وهنكتب لها بلا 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 وهكذا. اما بدأنا نقدم في الشغلانه شويه، بدأنا نقول لا تعالى، دي مش سكالب سورايسيس، دي سيبوريك درماتايتس. ازاي؟ اصله لا، في كلينيكال كرايتيريا اوضح شويه مع السيبوريك درماتايتس، والدرموسكوبي ما بيقولش ان ده سورايسيس قوي. بدأنا نستخدم الدرموسكوب. طيب شويه شويه بدأنا نقول لا، دي مش حاله سورايسيس فالجاريس على فكره، دي حاله اكزيما. خلي بالك ده الولد ده اتوبيك او الراجل ده اتوبيك، ودي حاله اكزيما، دي مش سورايسيس. يا خبر ابيض. شويه شويه بدأنا نشوف لا، ده مش حاله سورايسيس، دي حاله بتريازيس روزيه. طيب التشخيصات المقارنه دي ازاي كنا جايبين الثقه من نفسنا واحنا لسه نواب صغيرين؟ وما زال يعني بعض الناس عندهم الثقة في تشخيص السورايسيس بسرعة، لكن وأنا بقول لكم من خبرتي المحدودة، ويعني فيكم إن شاء الله من هو أكثر مني علما، يعني إنه لا، حالة السورايسيس دي أنا بقيت أتنح قدامها وأبص على العين كويس قوي، وأقلعه هدومه في عز البرد اللي احنا فيه ده، وأشوف بالدرموسكوبي، وبعدين أعمل الكوريتاج تيست، وبعدين أشوف راسه كويس وأشوف النيلز وافتح بقك، وأقعد أقلب في العيان حاكم. خلال الرحلة العلمية بتاعتنا في الجلدية تفاجأنا بحالات كثيرة إن هي سورايسيس، وفي الآخر طلعت مش سورايسيس، أو العكس وما أكثرها. فبدأنا نشك في نفسنا في الحقيقة، وهعرض عليكم بعض الحالات النهاردة في هذه القصة. فبالتالي أنا ارتقيت إن إحنا لأن دي حاجة من الحاجات المهمة، وفي ناس كلموني كتير عليها قوي، حتة السورايسيس ميميكرز. وهل السورايسيس is a straightforward diagnosis في أغلب الحالات؟ في الحقيقة لأ. في الكلينيكال براكتس بدأنا نقف قدام السورايسيس شوية وإيه ونستحكم أمره مع المريض، سواء كلينيكيا بالكلينيكال تولز اللي معاك. خد المفاجأة، خد المفاجأة، ده حتى الباثولوجي في ميميكرز. يعني تبص للباثولوجي تقول عليه ده سورايسيس، وهو في واقع الامر مش سورايسيس، ويتضح مع الوقت ان ده مش سورايسيس، او مع السبيشال ستينز، او مع الديب سيكشنز، او مع الفولو اب للمريض ان ده مش سورايسيس. اذا من خلال الواقع، التجربه الحياتيه اللي انا مريت بيها في ال 15 سنه الاخيره من حياتي، يعني اقدر اقول لحضرتك انه لا، السورايسيس مش تشخيص كلينيكال ستريت فورورد اللي هو راش دايجنوزس دي سورايسيس. لا، هو الموضوع مش كده خالص. طيب فبالتالي عنوان محاضرة النهارده سورايسيس ميميكرز وات ايلس كود ات بي، وده من خلال الواقع اللي انا شفته، وحتى هنعرض حالات النهارده. اذا توصيف محاضرة النهارده واللقاء العلمي بتاع النهارده ان ده ابلايد ديرماتولوجي، كلينيكال ديرماتولوجي، سميه زي ما تسميه. بص بقى، ده المين تايبس بتوع السورايسيس. طبعا السورايسيس فالجاريس اللي احنا بنشخصه كده اهو، والجاتيت سورايسيس اللي بنشوفه اكتر في البيدياتريك جروبس،
الانفيرس سورايسز وبنشوفه كتير في الاطفال برضو، الباستولر والاريثروديرميك. دي المين تايبس، لكن مش كل التايبس، احنا عندنا انواع تانية كتير. الاكروديرماتيتس كونتينوا اوف هاليبو لسه شارحينها من قريب في المحاضرة السابقة او اللي قبل السابقة، يعني اتكلمنا على الموضوع ده قريب جدا. طيب هو الناس بس اللي بتشغل كاميرات يا جماعة اقفلوا الكاميرات، عشان بعد كده بتقعدوا تبعتوا لي على الخاص والكاميرات كانت شغالة ومش عارف ايه، عشان لو هنرفع الفيديو على اليوتيوب يبقى مفيش يعني حد باين. طيب سيبنا من ده، اكيد ده مش السكوب اللي انا عايزه. بص، may it be something else، والله جدا قوي بنتفاجئ وبنشوف. طيب انا لو جيت سالت اي حد السورايسيس ايه الميجور ديفرنشال دايجنوزس، خلي بالك احنا بنتلخبط مع البتريازيس روزيه، انا كاتبهم قدامكم ودي سلايد الاغراض التعليميه بتراجع، دي اسمها برين ستورمنج. الماكلو بابولار دراج ارابشنز، البي ار بي، البتريازيس روبرا بيلاريز، وانا على اعتقاد ان هذا المرض اندر دايجنوزد بسبب السورايسيس. حالات كتير جدا بي ار بي بتتشخص وبتتعالج على انها سورايسيس. secondary syphilis، والله السيفيلس does exist، خلوا بالكم. اي حد يجي لك بماكلو بابولار راش وفي السكشوال اكتيف ايدج ده، والله يا ريت يا ريت تحط في اعتبارك السكندري سيفيلس، بالذات لو الليجنز جت في البالم والسول. التينيا كوربورز، بالذات لو خدت الاستيرويد موديفايد تينيا وبقت تينيا. يمكن بس الوقت ما بيسعفنيش، كل يوم بتجيلي حالات، لسه جاي لي حاله من يومين، الوقت ما بيسعفنيش احط صور الحالات دي في المحاضره. حاله من يومين وتشوفها فليكشرال سورايسز ما فيش فيها اختلاف. نعمل الكي او اتش نلاقي الكي او اتش ما شاء الله بوزيتيف والهاي في قد كده. اذا التينيا انكوجنيتو، او عفوا الاستيرويد موديفايد تينيا او التينيا انكوجنيتو دي بتميمك السورايسيس بشكل لا تتخيله، فلازم تشك فيه كويس، يبقى عندك هاي اندكس اوف سسبشن. الام اف عرضت على حضراتكم الويبينار السابق او اللي قبل السابق او اللي قبله، والله ما انا فاكر، حاله الراجل اللي كان تيومر ستيج ام اف، وكانت تيومر في دماغه هنا وجاي لي بعمه، وبعدين كل ما يروح لدكتور يقول له ده انت عندك سورايسيس، لانه ما كانش بيوريه جسمه كويس، كان بيوريه بس الهاند والابدومن، وكان سورايسي فورم راش من العيار الثقيل. طيب البي ال سي، البتريازيس لايكونايد كرونيكا، السب اكيوت كيوتينس ال اي، لسه برضه عارض عليكم حاله برضه في ويبينار قريب، وبرضه مش متذكر من امتى، وكانت البنت اللي كانت جايه من المنصوره وجايه بالبوليمورفيك او البولي سايكليك كراش اللي موجود في قولوا معايا اللي في الترانك بتاع البنت دي، وكانت تتعالج على انها مره تينيا مره انها سورايسز، وانا شكيت 30 سنه طلعت سب اكيوت ال اي، وعرفت الحاله دي، ارجعوا في الويبينارات اللي فاتت. فاذا الديفرنشال دايجنوزس ده انت ممكن تجيبه من واقع خبراتك في العياده، مش من الكتاب. هو مش من الكتاب خالص، انت بتقرا في الكتاب وبتذاكر وبتجتهد وبتحط الاسطمبه دي في دماغك، اذ لربما الحاله تبقى كذا، فلازم يبقى الاندكس اوف سسبيشس او سسبشن عندك عالي. يعني جالك فيميل 30 سنه ولا 40 سنه وعندها راش ومش بيهرشها، وشويه عندها جوينت ليجن، واخد الراش واخد البولي سايكليك كونفيجريشن، والله ممكن تبقى ال اي، خلي بالك بس لا تكون سب اكيوت ال اي. فلو انت مش حاطط ده في اعتباراتك هتخطئ التشخيص. فدي الميجور ديفرنشال دايجنوستس. طيب ولما بيجي حوالين العين، هو سورايسيس العين ده كنا زمان نقول لك لا يا عم ده حاجه نادره، وكنا واحنا صغيرين ما نشوفوش قوي، لا ده احنا بنشوفه كتير جدا دلوقتي، وبنلخبطه مع الاتوبيك. يا جماعه الاتوبيكس بيجي احيانا ببيري اوربيتال ديرماتيتس، وممكن العيانين السيبوريك ديرماتيتس يجي لهم ذا سيم ليجنز وكده، فلازم يبقى السورايسيس حوالين العين ده خلي بالك، ودي الانتيتيز اللي لازم تكيب ان مايند فيها.
السورايسيس في النيلز كم من حالات نيل سورايسيس، وبتتشخص على انها اونيكومايكوزس. فطبعا انت لازم تبقى عندك الفكر انك ازاي تبص على النيل كويس، وتستخدم الدرموسكوب كمان. في السكالب انا كاتب لك حاجتين، السيبوريك درماتايتس والتينيا كابيتس ان ادلت. ولسه شايف حاله من حوالي اقل من اسبوع، اول ما حطيت الدرموسكوب كده اهو، كانت بنت جايه من ليبيا وعندها واضح ان احنا قدام سيكاتريشيا الانوبيشيا، وببص كده السيكاترايزيشن واخد المناطق دي. فمن بعيد بالكلينيكال وباول بصه بالدرموسكوبي لقيت وايت دوتس شويه وشويه سيكاترايزيشن وبيري توبيولار كاست. قلت دي حاله لايكن بلانو بايلاريس من اول نظره، ومعاك درموسكوب. بقلب وبدور في السكالب بتاع المريضه، بدات الاقي باستيولز بدات تلفت انتباهي، بدات اروح بالدرموسكوب في مناطق بعيده شويه عن الحته اللي فيها سيكاترايزيشن، واذ الاقي كوما شيبد هير، فلام شيبد هير، والاقي الكوركوس كرو، والاقي الحاجات بتاعه التينيا. نعمل كيو اتش للحاله، تطلع تينيا كابيتس ان ادلت. انت متخيل؟ في التينيا كابيتس ان ادلت دي احنا بنشوفها كتير. كان زمان شيء نادر وشيء يبقى كيس ريبورتس. في الزمن اللي احنا فيه ده لا، انا بشوف تينيا كابيتس ان ادلت ده فريكوينتلي. هل ده نتيجه الابيوز او المسيوز بتاع التوبيكال ستيرويد على السكالب وما اكثره؟ شغل الكريلا والبتنوفيت سكالب لوشن وارد جدا. هل ده بسبب فرد الشعر اللي بيحصل؟ الله اعلم. يعني الحكايه دي محتاجه بحث علمي، الله اعلم، لكن بدانا نشوفها كتير. فخلي بالك لا تسلم بالاشياء يعني. طيب انا بقى هعرض على حضراتكم صور ميميكرز. الصوره اللي على الشمال دي حضرتك دي بلاك سورايسيس، والصوره اللي على اليمين دي ديسكويد اكزيما. قول لي بالله عليك، هل ممكن تخطئ؟ جدا جدا، يعني خطأك هنا وارد وبشكل عالي خالص. فيعني ارجوك دونت راش دايجنوزس. طيب سيبك من ده، بص للصوره اللي على الشمال دي حاله سورايسيس، وبص للصوره اللي على اليمين لايكن سيمبلكس كرونيكس. خلاص. في كلينيكال سيميلاريتيز غير عاديه بينهم. فبدا لما يجي لي عين السورايسيس، انا بدات في الحقيقه زي ما بدات لكم الويبينار، بدات اتنح من كتر ما بشوف. هو ما طلعش سورايسيس وطلع كذا. فبدات اقعد وقت اطول مع عيانين السورايسيس. وهو على فكره هو ده الفكر في عمل المحاضره دي، يعني هو ده الدافع ان انا اعمله. طيب اقول لكم بقى على حدوته على حته اللايكن سيمبلكس كرونيكس اللي على اليمين دي. والله وهذا حدث معايا شخصيا، وحكيته في ويبينار سابق. كان ليا طبيب نسا زميلي، زميل فاضل، وكان اكبر مني بكتير، يعني كان فرق السن بيننا يجي 20 سنه. وانا جات لي فتره اشتغلت بره مصر، وكان الدكتور ده شغال معايا. فالراجل ده قال لي ايه، بص انا عندي حته كده في ركبتي بهرش فيها بقالي يجي 20 سنه. شوف الكلام، وشوف قد ايه الهيستوري يضللك، وقد ايه راشنج ذا دايجنوزس يوديك في داهيه، داهيه رسمي. خلي بالك واسمع الحدوته دي. بيهرش في الحته اللي جنب الني، وهو مونو ليجن، حاجه واحده بس، ليجن واحد، وبيهرش فيه وبقاله 20 سنه، وبتهرش بالليل اكتر من النهار. اللي هي الكرايتيريا بتاعت اللايكن سيمبلكس كرونيكس. بصيت كده، لا ده حزاز عصبي يا دكتور اشرف، الله يمسيه بالخير، يعني اخويا العزيز دكتور اشرف. انت بتهرش بالليل؟ بهرش بالليل. الدنيا دي ايه؟ ده حزاز عصبي، وهو كده حاجه بسبب نيورو درماتيتس، وانت عندك فكر وراجل في الغربه زي حالاتي، ومعلش، وانت بس ايه، انا هديك شويه ستيرويد خفيف كده علشان نالفيت الانفلاميشن اللي موجود، وبعد كده حضرتك والله هتبقى كويس. بس انت ما تهرش، وحط مرطبات، ولو جات لك نوبه الهرش امسك نفسك، والكلام اللي احنا بنقوله لمريض لايكن سيمبلكس كرونيكس. اذ افاجئ بعدها بايام قليله قابلت اخونا في الله دكتور اشرف. يا دكتور اشرف ايه الاخبار؟ قال لي بص هو الهرش قل، ما انكرش. قلت له طيب وبعدين؟ قال لي بس الاصابه ضربت. عمل لي كده. قلت له ايه ضربت دي؟ قال لي ضربت خالص كده،
وكبرت وبعدين بدات تعمل صديد يا جدع، وبس اروح اخد مضاد حيوي. هو كان راجل بتاع نسا، فهو مايندد ان الباص ده انفكشن. قلت له بص تعالى كده وريني. ابص على الليجن الاقيه اخد خلاص السيرسنت شيب، تقريبا الانيولار شيب. ما هو عمال يحط استرويد والايه والرينج وورم عماله تكبر، واكتف بوردر محترم، بابيول باستيول. فانا عملت كده اخ، اكتشفت حجم الخطأ اللي انا عملته، والاستسهال والاستعجال ده. بقى لها 20 سنه وبيهرش فيها بالليل وجايه في النيز واي كلام يا عبد السلام، لكن ما عملتش كيو اتش. ما عملتش كيو اتش، هي ستيرويد موديفايد تينيا، كل شويه يحط لها ستيرويد ويألفيت، وهو راجل ما بيكملش على الموضوع. فبالتالي كانت قصه سوداء. فانا بصيت قلت له طب بص بقى، هو انا اخطات في التشخيص اول حاجه. قال لي ازاي انت قعدت تقول لي حزاز عصبي وبتاع؟ قلت له معلش، هو واضح ان هنا كان في اليمنت فانجل اليمنت وضرب زي ما انت شايف، فاحنا هناخد التربينافين. واديته التربينافين وخف. طيب انا بحكي الحكاوي دي عشان ما تنساش، ده كله من الكلينيكال براكتس. بص اللي على الشمال ده بلاك سورايسز، وبص اللي على اليمين ده شبهه تمام، شبهه بالظبط. فاكرين الحاله اللي كنت عارضها التيومر ام اف؟ كانت كده، كان شبه ده بالظبط بالظبط، ما تفرقش. فعشان كده كان بيتشخص سورايسز، وكان بي بيتعالج غلط. ده الجاتيت سورايسز، ودي البتريازيس روزيا. والتشابه الكبير ودايما نسبة الاكيوت سورايسز. ايه هم الاكيوت سورايسز؟ حد عارف السؤال ده؟ لما اجي اقول لك اكيوت سورايسز ايه ده يا سيدي؟ من ضمنهم الجاتيت، وطبعا في الاريثروديرميك، وفي الباستولر. كل دي حاجات اكيوت. المهم الجاتيت يجي اكيوت زيه زي البتريازيس روزيا، ففيها لخبطه جامده. وعلى فكره الباثولوجي ما بيسعفش قوي في الحالات دي، زي ما هقول لحضرتك كمان شويه. الاريثروديرما والبي ار بي، لان البي ار بي من ضمن الحاجات اللي تعمل اريثروديرما برضو. فالاريثروديرميك سورايسيس ولا دي حاله اكستنسيف بي ار بي، الاثنين قريبين جدا لبعض. هنا بس تلاقي النورمال ايلاندز دي واضحه شويه في الكلينيكال في البي ار بي، والاورنج كالرد بليكس شويه مميزه برضه، لكن مش كونكلوسيف. وحتى الباثولوجي احيانا ما بيبقاش كونكلوسيف. بذمتك الصوره اللي على اليمين دي، وبذمتك الصوره على الشمال، ده مريض سورايسيس. ده اللي انت لما تشوفه كده من الفيرست لوك تقول ايه ده؟ سيبوريك ديرماتايتس. طب ازاي؟ وهل في سيبو سورايسيس؟ في الحقيقه وي ستيل ديناي ذيس تيرم. مفيش حاجه اسمها سيبو سورايسيس. يعني دي المدرسه اللي انا بنتمي ليها، وان كان بنشوف المناظر دي كتير. فنقول يا جماعه ما هو سيبو سورايسيس اهو، ده شبه السيبوريا، سيبوريك ديرماتايتس، وشبه السورايسيس برضه. لا، هو ده سورايسيس ان سيبوريك سايتس، يعني سورايسيس بس جاي في السيبوريك سايتس، فبياخد شكل السكيلز بيختلف. لكن السيبوريك ديرماتايتس something differ، والباثولوجي مختلف، والبروجنوزس مختلف، وفي الحقيقه العلاج كمان مختلف. فوالنبي ركز، انا حتى حاولت اجيب الصور المتشابهه. الانفيرس سورايسيس والاتوبيك ديرماتايتس، ويا خرابي على الحالات دي. دي بشوفها كتير بالذات في البيدياتريك جروب، والاطفال اللي هم بيجي لهم الباك اوف ثاي، واللي نقعد نقول ايه ده تويلت اكزيما، وفي الحقيقه اكتشف انه سورايسيس بعد فتره الولد ده، ومش اكزيما خالص. فخلي بالك الانتنس اتشنج يمشي اكتر مع الاكزيما، بس مش بيبريكلود السورايسيس والله. والسورايسيس خلاص بقى وان اوف اتشي ديرماتوزيز دلوقتي. كنا زمان برضو نقول انه مش اتشي، دلوقتي لا هو اتشي. فممكن تلاقي مريض صدفيه وبيهرش عادي جدا. انا مش عايز اوديك لحته بعيده، بس يعني مش عايز الخبطكم. وفي ابحاث احنا شغالين عليها في النقطه دي، الاكزيما والسورايسيس يجوا مع بعض ولا ما يجوش، بس مش دي القضيه. بص كده، ده مريض كان جاي لي طفل، ده نابكن ايه؟ سورايسيس ولا نابكن ايه؟ سورايسيس طبعا. انت شايف الليجن ده لوحده؟ طب لو الليجن ده مش موجود، لو هعمل عليه كاموفلاج او مش موجود، او الام ما ورتلكش الليجن ده، بذمتك النابكن سورايسيس مش هيشبه الكونتاكت ديرماتيتس اللي على اليمين دي؟
الشبه عالي جدا والفروقات بسيطة جدا، ولازم حضرتك تنتبه جدا. طيب حاجة فاني خالص، حاجة فاني يعني، حاجة فور فن مش بتاعتنا دي. عايز يقول لك ده بلاك سورايسيس، واللي على اليمين ده ايه؟ عايز يقول لك ان ده ليبروسي. انت متخيل؟ دي كانت بيبر منشوره حتى عندنا، واللي ناشرها جماعه هنود، قال لك اصله ده طلع ايه؟ ليبروسي. كان في حاجه اسمها هيستويد ليبروسي ساعات كده، فيعني تكير. انا بقى هعرض عليك حاله من الحاجات اللي بشوفها كل يوم، التيك هوم مسج هنا ايه؟ والله ما تستعجل التشخيص، والله انها ليست سورايسيس او انها ليست اكزيما، حاجه تانية. دي طفله جايه لي، والطفله دي كانت 12 سنه ان لم تخن الذاكره. انا مش كاتب هيستوري، انا جايب صور كلينيكال بس، وجايب بالمنظر ده. ايه راي حضراتكم؟ دي حاله اكز وبتهرش، كان عندها اتشنج، وطبعا الهيستوري مافلد كده، ولا انت عارف حاجه، دي بقى لها شهور بتروح بتيجي بلا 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 اي كلام. ايه راي سعادتكم بالكلينيكال بس؟ انا مش هحط ديرموسكوبي خالص، ومش هعرض ديرموسكوبي هنا، لان هو انا لو عرضت ديرموسكوبي ايه ده سورايسيس ولا اكزيما؟ حد يوصف. احنا شايفين ايه؟ اريثيميتس، ويل ديفايند اريثيميتس بليك، وعليها سيلفر سكيلز، وفي شويه سوبرفيشال ايروجنز، وموجوده في الفور ارم وموجوده في الهاند. طيب الناس عماله تقول ايه؟ دي اكزيما، وفعلا الفيرست امبريشن انه اكزيما. طب بص كده، ده موجود هنا. خلاص، لا ما تقولش كوريتاج تيست، ده هي جايه لك كده. وخلي بالك الحاله دي حاطه ايه؟ حاطه ستيرويدز اكيد، بس هي جايه لك كده. بص حوالين عين الطفله دي، وبص الهايبو بيجمنتيشن اللي سايبه الليجنز، وكمان لسه في شويه اريثيما. طب لاحظ. طب طب بلاش. بص الليجنز عامله ازاي. طب بص الحاجات اللي موجوده في الاير، بلاش دي. بص ده، وبص ده حوالين اللبس. انت لحد هذه اللحظه هل تستطيع ان تجزم الحاله دي ايه؟ الحاله دي هتروح عند دكتور اكس، هيقول لها انت حاله اتوبيك ديرماتايتس، وانت هتاخدي ايموليانت، وانت مش عارف ايه. وهتروح لدكتور تاني يقول لها لا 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 لا، مين اللي قالك ان دي اكزيما؟ دي صدفيه، وهتاخدي علاج الصدفيه، وهتتعالجي كذا وكذا وكذا. ولحد اللحظه دي الصور اللي انا عرضت على حضراتكم فيها دي، انت لا تجزم ولن تستطيع ان تجزم. بس الحاله دي سورايسيس على فكره مش اكزيما، رغم ان الفيرست امبريشن جالكم من السلايد اللي انا عارضه ده ان دي حاله ايه؟ اكزيما. وبالبعيد كده ممكن نقعد نقول ايه؟ ده ديت اكزيما، ده العين بيهرش. وفعلا المين سيمتوماتولوجي في الحاله دي انه اكزيما، والبنت صغيره وصعب يبقى سورايسيس على الديسيمينيشن ده، والهايبو بيجمنتيشن ده يمشي اكتر مع الاتوبي، ونقعد نقنع نفسنا انها اكزيما. اهو حد يشوف دي الصوره اللي على الشمال دي ويقول عليها سورايسيس؟ ازاي يعني؟ ده في عم شويه دراينس هنا، وحبه كده لايكنيفيكيشن. لكن بص الكلوز اللي انا عمال اعرضها، ومنظر اللب بالمنظر ده، ان انا الاقي ادجيسنت هنا كده، آه وما انتش عارف لحد اللحظه، ما انتش عارف الحاله دي. انا خدت لها باثولوجي على فكره، يعني خدت لها باثولوجي، وده مش معرض عرضه طبعا، وطلعت سورايسيس. انت متخيل؟ فهي الموضوع ليس اتس نوت ا بيس اوف كيك. طب بص الاخ التاني ده، الراجل ده جاي لي بده بالايليد، ما انتش عارف ديرماتايتس ولا ايليد سورايسيس. ايه رايك؟ بص على الشمال وعلى اليمين، تقول ايه؟ هل دي سورايسيس ولا ديرماتايتس؟ برضه دي حاله سورايسيس، بس قعد فتره طويله يتعالج على انه اكزيما. خلاص، الحالتين دول السابقتين ما كانش فيه نيل فايندنجز، علشان كده
انا جبتهم ككلينيكال انتيتيز وخدنا لهم عفوا ككلينيكال تشالنج وخدنا لهم باثولوجي، لكن النيل كان فري. الا الحاله الاولى كان شويه في السكالب كده، وبرده ده مش اجينست يعني 100% انها تبقى اكزيما. طيب انا كده خلصت الجزء الكلينيكال، ونراجع نعمل برين ستورم لان محاضره النهارده مش كبيره قوي. قلنا ممكن تشبه اكزيما اكزيما وبي ار بي، وقلنا بتريازس روزيه وبي ال سي والام اف، كل ده كلينيكال فاريانت عفوا كلينيكال ديفرنشال دايجنوستس. طب والباثولوجيكال ماركرز انت عايز تقول ايه؟ انت عايز تقول حتى لما ناخد باثولوجي انت هتقرفنا كمان بالباثولوجي، وممكن يبقى مش سورايسيس يبقى حاجه ثانيه؟ قوي خالص يعني. خلي بالك قبل ما نتكلم في الباثولوجيكال ماركرز اكيد هنرجع ديفرنشال دايجنوزس، اكيد هنرجع للمحه بسيطه من الباثولوجي اوف سورايسيس. والباثولوجي اوف سورايسيس اوعى تحفظه، اوعى تحفظه. ناس بتاخده من فوق لتحت ويقعد يقول لك باراكيراتوزس والتست تيوب لايك ابييرنس والريجولار اكانثوزس، والكلام ده كله كلام محترم، وانا حتى عرضه اهو، خدوا له سكرين شوت ولا بتاع، بس مش دي القضيه. بص هنا وده الايه ده السورايسيس فالجاريس برضو، والباستولار سورايسيس تلاقي فيه اكتر، اللي هي حته الايه السب كورنيال باستيول اللي انا بعلم عليه ده اهو، شايفين الكليفتنج ده ومليان بقى نيوتريفيل كل ده. خلاص ده اسمه سب كورنيال باستيول تحت الاستراتم كورنيوم. وبص هنا ده اللي هو السبونجيوفورم باستيول اوف كوكوش، تلاقي شويه سبونجيوزس حواليه، وتلاقي برضو كليفتنج، وفي تلاقي جوه هوموجينس بلازما افيوجن وشويه ايه نيوتروفيلز امبيدد. بس برضو مش دي القضيه اللي انا عايز اقول لك عليها. عايز اقول لك ان السورايسيس عشان ما تنساهوش لازم تاخد فكره السكيرتنج بابيلا او السكويرتنج بابيلا ثيوري. ايه السكويرتنج بابيلا؟ الديرما البابيلا البخاخه او النطاره، او بلاش نقول الكلمه الثالثه، يعني الديرما البابيلا دي بتبخ حاجات. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بدايه المشكله هنا في الديرمس، والبدايه دايما بتبقى في الفازو دايلاتيشن والانجورجمنت اوف بلاد فيزلز في الديرمس، وبعدين يبدا يحصل افيوجن للسيتوكاينز والانترليوكينز بالانفلاماتوري انفلتريت اللي هو الليمفوسايتس والنيوتروفيل، وبعدين يبتدوا يزحفوا على الابيديرمس اللي هي الخلايا الالتهابيه دي، والخلايا الالتهابيه دي تزحف على الابيديرمس تبدا تغير من شكله، يخلي الكيراتينوسايتس اللي موجوده المين بالك بتاع الابيديرمس يبدا يتجنن، تبدا الكيراتينوسايتس تنقسم فيبقى فيه هايبر بروليفريشن، فيبدا يبقى فيه التست تيوب لايك اكانثوزس او الريجولار اكانثوزس، ويبدا يبقى فيه الاستراتم كورنيوم مليانه لسه نيوكلياي، ونبدا نشوف النيوتروفيلز مكلكعه في مناطق فتعمل سب كورنيال باستيول وتعمل الكوكوج. بس ده كله جه بسبب الالتهاب الابتدائي اللي حصل في الديرمس هنا، فده كده اسمه السكويرتنج بابيلا هايبوثيسيس او نظريه الديرما البابيلي البخاخ. حصل انفلاميشن في الديرما البابيلي وبدا الانفلاميشن يزحف على الايه؟ على الابيديرمس، وبدا السكندري تشينجز اللي انتم بتحفظوها، اللي هو بتحفظها من فوق لتحت، اللي هو الباراكيراتوزس، الهايبوجرانيولوزس، الريجولار اكانثوزس، التست تيوب لايك كونفيجوريشن، الكلام ده هو. لكن انت لو تفهمها صح من تحت لفوق عمرك ما تنسى. طب وانت لازم تفهمها، هي الفكره من فوق لتحت ولا من تحت لفوق؟ ولا تفهم ان انا عندي early psoriasis واستابليشد psoriasis وباستولار psoriasis، وكل الانواع دي الباثولوجي بتاعها مختلف، فتفهم ان الايرلي سورايسز المشكله هلاقي انجورجد بلاد فيزلز في الدرمس وانفلاماتوري انفلتريت حواليها، يعني هلاقي بريفاسكولار انفلتريت، وهلاقي شويه سبونجيوزس كده في الابيدرمس، والاقي شويه اكانسوزس خفيفه، وممكن ما الاقيش باراكيراتوزس اصلا لان لسه الموضوع في اوله.
طب وده مهم جدا. علشان كده الديرماتوباثولوجيست المحترف يبدا يفرق الجاتيت سورايسيس من البتريازيس روزيه. يقول لك لا ده ايرلي سورايسيس، في عندي ساينز اوف ايرلي سورايسيس. تفهم بس الموضوع ده. لكن السورايسي فورم باترن ده انا عامله في فيديو كامل على اليوتيوب، ارجع له حضرتك هتلاقيني شارح لك يعني ايه سورايسي فورم باترن، وازاي بيجي، وانواعه وامراضه، وازاي بيتكون، والسكويرتنج بابيلا، كل ده انا شرحته قبل كده. ده بس هي مجرد تذكره يعني، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. طيب علشان كده اكرمان كان بيشخص عفوا بيكلاسيفاي السورايسيس انه one of perivascular dermatitis، كان بيسميه كده perivascular عفوا perivascular dermatitis او perivascular inflammation. السوبرفيشال ديرماتوفايتوزس مشكله، ما عنديش وقت احط الشغل بتاعي في المحاضرات دي. برضه لسه شايف حاله قريب بالباثولوجي، قريب جدا، واخده سورايسي فورم باترن. شوفها من بعيد كده باللو باور، دي سورايس. دقق يا عم الحاج، السورايسيس ده جواه سبونجيوزس، والسبونجيوزس واضح قوي. اول ما تلاقي سبونجيوزس وسورايسي فورم باترن الاثنين مع بعض لازم تشك في تينيا. يعني انت ممكن تحط زي المعادلات الرياضيه، دي مع دي يساوي تينيا، او الى حد كبير انه تينيا، او على الاقل كرونيك ديرماتايتس او سب اكيوت ديرماتايتس. في سبونجيوزس موجود، والسبونجيوزس لا يجتمع مع الريجولار اكانثوزس او الاكانثوزس بالشكل ده، ما يجتمعوش الا لو في ايه، ديرماتايتس هنا، سواء اكزيما او سواء تينيا لا قدر الله. فلو شكيت تبص السلايد اللي تحت ده اللي انا بشاور عليه، دي هايفي وده سبورز، ده BAS ستيننج. علشان كده الدرماتوباثولوجيست لو شك في ده يصبغ BAS. اللايكن سمبلكس كرونيكس، يا خبر ابيض، انت وكانك يا دكتور احمد لسه قايل انه كلينيكال احيانا بيشبهوا بعض، وبالباثولوجي كمان يشبهوا بعض. بص الصوره دي تحس ان هي شويه ريجولار اكنسوزس، لكن هي في الحقيقه الريجولار بس واخده شكل الريجولاريتي. وتلاقي اللي هو الداون الريتيريجز دي اللي هي دي اللي انا بشاور عليها داخله عامله انكلايننج يعني انحراف، يعني مش نازله كده، لا نازله بتقرب على بعضها. وتيجي تبص للدرمس هنا تلاقي الكولاجين فايبرز تخنت اهو شويه، لو انت عينك بتاع باثولوجي تخنت، دي بسبب الكرونيك اتشنج. لكن بتلاقي فيها يعني الشكل العام ممكن يشبه السورايسيس جدا، لكن شويه فروقات اللي انا عمال اقول لك عليها دي، بالاضافه ان الباراكيراتوزس عاده ما تلاقيهوش، بس ممكن تلاقيه. وعاده بنلاقي هايبر جرانيولوزس شويه، او الجرانيولار لاير بتبقى في النورمال ريشيو بتاعتها. الBRB يا عم انت لسه قايل لي ده بيتشابه كلينيكال وكمان باثولوجي، يس. فالBRB دي واحده من الميجور سورايسي فورم باترن، بنعرفها بس بالالترنيت باراكيراتوزس باترن بتاعها. يعني الباراكيراتوزس تلاقيها في منطقه ومنطقه في النص ما فيش، ده على مستوى عرضي، وعلى مستوى طولي كمان تلاقيها في منطقه والحته اللي تحتها ما فيش. فطولي مع عرضي ده بنسميه التشيكر بورد ابييرنس او شبه الشطرنج. طبعا الفكره كلها دي مش محاضره باثولوجي، بس حابب اقول لك ان في فروقات. سكندري سيفيلس يا راجل يشبه، ممكن جدا، ممكن تلاقي سورايسي فورم باترن وتلاقي معاه لايكينويد باترن كمان. يعني تلاقي بص الديرمال انفلتريت هنا واضح وباند لايك كده، بس البلازما سيلز بتبقى واضحه جدا. البلازما سيلز ده مش بس كده، ساعات يبقى في جرانيولوما يا لهوي. الجرانيولوما قلنا ان هي كولكشنز اوف كرونيك انفلاماتوري سيلز، الكلام ده شرحناه قبل كده. انسى دي شكل البلازما سيلز اهو، تبقى خليه كبيره جدا وفيها انتنتد نيوكليوس، وتلاقي سنترال هيلو في السيتوبلازم. بص الشكل الانيميشن ده، وبص الخليه اللي انا بشاور عليها دي، او بلاش، بص الخليه دي اهي، دي اوضح شويه. تلاقي النيوكليوس اهي، دي النيوكليوس واخده جنب من الخليه، وبقيه الخليه واضحه وكبيره، والسيتوبلازم واخد بؤره كده انه هايبو بيجمنتد.
البيبر دي وانا بحضر لكم المحاضره رائعه وعجبتني وقريتها رغم انها قديمه شويه، ان السكندري سيفيلس هيستولوجيك اند immunohistochemical ايفالويشن. الراجل ده جاب تقريبا حوالي 19 حاله من الكونفيرماتيف سيفيلس، وخد لهم بايوبسي وحب يشوف الباثولوجي العادي الاتش اند اي، وعمل السيلفر ستين عشان يصبغ البكتيريا اللي هي التريبونيما، وقام عامل الاميونوهيستوكيميكال رياكشن ويشوف بقى هنا ايه وهنا ايه وهنا ايه ويعمل ستادي. فرساله كانت روعه في الحقيقه، اتعلمت منها حاجه جميله قوي، اتعلمت منها الجدول ده. يعني انا معتقد الناس لما نحب كده نلاعب حد في الامتحانات يقول لك ايه هو الباثولوجي بتاع السيفيلس ايه، بالذات السكندري ده، لان ده اللي ممكن تشوفه في الجلد وتاخد له بايوبسي. تلاقي واحد يقول لك ده ممكن يبقى سورايسي فورم، ده الدكتور احمد نوح كان عمل محاضره وقال لك هو شبه السورايسيس كلينيكال وهيستوباثولوجيكال. واحد تاني يقول لك لا، الباثولوجي بتاعه مش سورايسي فورم، ده ممكن يبقى لايكينويد. ممكن جدا يبقى ما فيش السورايسي فورم قوي، كان سوزس عادي جدا او الريجولار او ما فيش، وفي لايكينويد انفلتريت، بس تلاقي الانفلتريت فيه بلازما سيلز وكده. يجي واحد ثالث يقول لك لا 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 لا، ده في جرانيلومز، ده انت ممكن في السكندري سيفلس تلاقي جرانيلومز، ممكن تلاقي كذا. فده الجدول اللي الراجل لقاه، يا ريت تاخدوه سكرين شوت وتبقوا تقروه. هو في ميكس من اللي انا قلته ده، ومدي بيرسنتج او نسب احتماليه الحدوث في الحاجات دي كانت بنسب قد ايه في الحالات اللي شافها. شوف الصور الجميله قوي. ده الاتش اند اي اللي ده عفوا ده السيلفر ستين اللي على الشمال دي. ما هو السيلفر يعني الارو ده بيشاور على ايه؟ بيشاور على التريبونيما، فعايز يقول لك ان السبايروكيت واضحه هنا. امال حساسيه السيلفر ستيننج في المرض ده ضعيفه ولا عاليه؟ قال لك في البيبر دي انه مش عاليه وضعيفه، لان السيلفر بيصبغ حاجات تانية معاه من ضمنها الميلانين، فتلاقي الميلانين ملخبطك، ما انتش عارف ده ميلانين ولا ده التريبونيما. وانه الاحسن نصبغ بالاميونوهيستوكيميكال رياكشن، ان احنا نعمل مونوكلونال انتي بودي دايركتد على التريبونيما ويصبغها بلون زي ده، فتقوم توضح التريبونيما في التيشوز زي ما حضرتك شايف هنا وزي ما انت شايف هنا. وايفن هنا الصوره اللي على الشمال دي قال لك ده الفوليكولار ابيثيليوم، لقى تريبونيما جوه الهير فوليكل، فيعني حطها. فبيبر كانت رائعه في الحقيقه، انصحكم تقروها. انا جبتها لكم هنا اهي، ده العنوان بتاعها، تقدروا تقروها يعني، حلوه، هتعلمك شويه باثولوجي بتاع ايه السيفلس. حلو كده. طيب ياه ياه، يعني كأن الكلينيكال اللي احنا شفناه وكان ملخبطني مع السورايسيس كمان في الباثولوجي لو خدت ممكن وده كانت حاله اتوبيك ديرماتايتس، والباثولوجي قريب شويتين ثلاثه من السورايسيس، بما فيها السوبرا بابيلاري ثيننج، وبما فيها الباراكيراتوزس والريجولار تيست تيوب لايك ابييرنس. فالفروقات بتبقى بسيطه، والاكسبرت ديرماتوباثولوجيست بيكورليت مع الكلينيكال، وحتى لو انخدع ممكن ينخدع ويقول لك دي اكزيما، وبعد فتره وتاخد باثولوجي تاني بعد سنه تلاقي الفيتشرز بتاعت السبونجيوز عفوا بتاعت السورايسيس اوضح. دي شفناها حالات متشخصه بالباثولوجي انها اكزيما، وبعد سنه متشخصه بالباثولوجي برضو انها سورايسيس. خلي بالك السيميلاريتي عاليه جدا. وانا هنا جبت لك الصوره برضو اهو، السبونجيوتيك ديرماتيتس وقد ايه بيشبه السورايسيس لو خدناها لايتلي حتى بالميكروسكوب. التيك هوم مسج في محاضره النهارده ان السورايسيفورم dermatosis encompass a wide array of diseases, some of which show both clinical and histologic او histopathologic overlap. الاوفرلاب يعني ده مهم وكلينيكال، فعشان كده بدأت من خلال الرحلة والرحلة التشخيصية لحالات كتير، واحنا نشوف حالات كانت اكزيما ونشخصها بعد سنة وسنتين وثلاثة انها سورايسيس او العكس. فبدأت اشوف حالات السورايسيس واديها وقتها وتنح معاه وابص كويس
واستخدم الدرموسكوبي، والدرموسكوبي في سورايسيس شرحناه كتير قبل كده، وقلنا الدرموسكوبيك بيكتشر هي مش does not preclude، بس على الاقل بتوجهك شويه. فارجو ان انتوا ما تستعجلوش التشخيص في السورايسيس، ادوا له وقته. السورايسيس فالجاريس حتى لازم ياخد وقته في الفحص اكلينيكيا، وخلي عندك الاندكس اوف سسبشن يبقى عندك عالي في السورايسيس. اتكلمنا كتير وعملنا ريفيرال لحالات في ويبينارات قبل كده، ويعني انا لحد كده انا خلصت محاضره النهارده، وقصدت ان هي تبقى خفيفه عشان الجو برد والناس عايزه تنام والناس عندها صحيان الصبح. فانا بشكركم شكرا جزيلا. ان شاء الله اللي مش معانا على جروب التليجرام يكون معانا. قدر المستطاع بنحاول نعرض في حالات وبناخد آراء بعض، ودايما في رحلة تعليم مستمرة. التعليم ملوش كبير، محدش بيقف عند ليفل معين، لازم تقرا. اديك شايف اهو السورايسيس، حتى السورايسيس يعني عايز الناس يقول لك ايه، حتى السورايسيس شككونا فيه. لا، هو الوضع مش كده، انت كل ما بتكبر كل ما بتزداد مهاراتك ويزداد الديفرنشال دايجنوزس في دماغك وهكذا. شكرا جزيلا، اشوفكم على خير. جروب التليجرام يا ريت الناس تكتبوا على ال او تحط اللينك بتاعه على الشات قبل ما اقفل الويبينار. اشوفكم على خير الاثنين اللي جاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.